مستشفى بوريش هي شهيرة بالمستشفى الياباني لأنها منحة من اليابان. الكلام ده كان في سنة 83 في اتفاقية بين الحكومة المصرية وبين الحكومة اليابانية لإنشاء المستشفى، وفيها جميع التخصصات من ناحية الأطفال أو سواء الباطنية أو الجراحية. احنا أولا بنخدم فئة عمرية من أول صفر أو يوم إلى 18 عام، لأنه تعريف الطفولة في منظمة الصحة العالمية إلى 18 عام من العمر. بيجي لي منين؟ هنقول من السلوم لغاية حلايب وشلاتين. الخدمات عندنا مجانية، مفيش أي خدمة عندنا بفلوس، مفيش أي خدمة عندنا بمبالغ إلا لقدر قليل جدا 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 الحالات المحولة من خارج المستشفى، لكن لو حالة قاعدة جوه المستشفى فالخدمات مجانية. حالات كتيرة قوي للأسف بتكون حالات حرجة أنا ما بقدرش أستقبلها لسببين: نقص القدرة الاستيعابية زي ما قلنا والطاقة الاستيعابية، وسبب آخر نقص الإمكانيات. المكان ده زي ما قلنا بيخدم 500,000 طفل سنويا، بيعمل جراحات تزيد في الشهر الواحد عن 700 جراحة شهريا. احنا عندنا ويتنج ليست في كل حاجة. باين على وشي ولا ان انا ابتسمت لما انت جبت لي سيرتهم، لان هم من غيرهم احنا ما كناش عارفين نكمل في المستشفى دي. هنا بقالنا حوالي 9 أو 10 شهور. الحمد لله محققين نجاح كويس قوي. شغالين في 2 لاينز اساسيين. السيشنز اللي انتوا شايفينها ديت دلوقتي بننمي فيها القيم عند الاطفال من خلال فيديوهات ولعب وقصص وكده. قررنا نطلع خارج نطاق الحكومه وروتين الحكومه، وان احنا نستنى السبلايز تجيلنا منهم، فاحنا قررنا نشتغل بايدينا ونشتغل بنفسنا. جمعنا فولنتيرز عدد كويس جدا والحمد لله محققين شغل كويس. طفل يجي بعد ما كان الاول بيقول انا كنت بكره المستشفى، كنت باجي بعيط، بقى بعد كده لما بيجي الام اللي قالت تاني مره جه بعد الحفله هو اللي راح للدكتور وسلم عليه، قال له ما ده المكان اللي بتعملوا فيه الحفلات، انا مبسوط ان انا جيت. المستشفى زي ما قلنا انشئت من 83. اتعمل فيها مجهود هايل ورائع جدا على مدار السنوات اللي فاتت، ولكن ثقافه الصيانه وان احنا ناخد بالنا من الاجهزه دي ثقافه للاسف مش موجوده بسهوله. فاحنا وصلنا انه في اجهزه تعطلت تماما ولا تعمل بالمستشفى، منها مثلا الاشعه المقطعيه. جهاز الاشعه المقطعيه ده بقاله اكتر من 10 سنين في المستشفى، وبعتنا للشركه بره نحاول نصلحها، قالوا لا خلاص الجهاز ده خلص ما بقاش موجود. فمثلا دي حاجه احنا في حاجه اليها، ده تكلفته لوحدها حوالي 3.5 مليون. انا معيش 3 مليون ونص، 3 مليون ونص ده حوالي تلت الميزانيه اللي بتجيلي في السنه. سعيدة جدا ومبسوطة ان انا بقدر اخدم المريض على قد ما بقدر، بس بيصعب عليا قوي لما يكون في مريض محتاج حاجة ومش قادرين، ما عندناش الامكانيات ان احنا نوفرها له.